الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اليوم نتكلم عن استقبال رمضان، كيف نستقبل رمضان، ما هو أهمية رمضان في الإسلام، وما الأمور التي يجب علينا أن نؤدي في هذا الشهر المبارك. هناك سؤالان مهمان على المسلم أن يسألهما لنفسه وهو يستعد لاستقبال شهر رمضان: شهر البر والإحسان، شهر البر والإيمان، شهر الخير والإحسان، شهر الصحف والغفران. فالسؤال الأول هو: كيف استعد استعدادا حقيقيا لاستقبال شهر رمضان؟ لكي يستعد المسلم لاستقبال شهر رمضان فإن عليه أن يعلم أن شهر رمضان يحتاج منه إلى استقبال خاص. فعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو ببلوغه رمضان، فإذا دخل شهر رجب قال: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وقال معلى بن فزل: كانوا السلف يدعون الله تعالى 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعونه 6 أشهر أن يتقبل منهم. وقال يحيى بن أبي كثير: كان من دعائهم: اللهم سلمني إلى رمضان وسلم لي رمضان وتسلمه مني متقبلا. أيها الإخوة الكرام، لما كان آخر من شهر شعبان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب خطبة أمام الصحابة، فقال: يا أيها الناس، قد أزلكم شهر عظيم، شهر مبارك، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر. وهذا إشارة كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. وهذا ليلة المباركة هو في رمضان. هذا أهمية قد يظهر من هذه الآية، أهمية رمضان وفضيلة رمضان قد ثبت من القرآن، لأنه قد نزل فيه أم الكتاب القرآن المجيد في هذا الشهر، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جعل الله صيامه فريضة. المراد من ذلك الصوم في رمضان هو فرض لكل مسلم الذي يستطيع أن يصوم، فلا يجوز له أن يترك أن يفطر في حالة رمضان. إن كان عنده عذرا شرعيا فله إجازة. فالمراد من ذلك الصيام فريضة وقيام ليله تطوعا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال في حديث آخر: من قام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. المراد من ذلك الصلاة التراويح ليس هو فرض، لكن فيه أجر كبير الذي يدخل الإنسان، الذي يعطي للإنسان أجر عظيم، ويمكن له أن يأخذ قرب ربه وأن يدخل في جنات النعيم. فلهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم، قال في أهمية رمضان: كان كمن أدى فريضة فيما سوى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سوى، ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سوى.
هو شهر الصبر والصبر صبابه الجنة. المراد من ذلك هذا شهر مبارك، هذا شهر الذي يدرسنا درس الصبر، الاستقامة. الصبر المراد من ذلك إذا كان في حالة الصوم، كان الرجل في شهر رمضان يمكن جاء رجل وهو يجادله وهو يقاتله ويصبه، ولكن يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. المراد من ذلك أنا لا أريد أن أقاتل معك، أنا لا أريد أن أجادل معك، أنا لا أريد أن أردك. فالمراد من ذلك الصبر على البلاء، على الإيذاء الذي كان من الآخرين من الجاهلين. فقال الله تبارك وتعالى وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. المراد من ذلك الصبر على إيذاء من الآخرين، الصبر على البلاء، الصبر على الخير، ألا يترك حالة الخير وألا يدخل في أعمال خاطئة أو لا يذهب إلى الذنوب. فهكذا يا أيها الإخوة الكرام، ففي هذه الشهر ليس المراد من الصوم أن يترك الشهوات، أن يترك المأكولات والمشروبات. هذا هو تعريف ظاهر، أن يترك المأكولات والمشروبات المرغوبات، ولكن أصل المراد من ذلك أن يكون الرجل أن يترك كل ما نهى الله تعالى، كل شيء ما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعض الناس هم كانوا يصومون وكانوا في حالة الصوم ولكنهم يكذبون ويعملون أعمال الكذب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. فما المراد من ذلك؟ هناك أصول ظاهر، وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم بوضوحه كل شيء. من الذي لم يترك القول الكذب والعمل والأمور الخاطئة والأمور الكاذبة فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. وهكذا في حديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي يدل على هذا الشيء كم من صائم ليس له من صيامه إلا الظمأ، وكم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر. المراد من ذلك الذي لا يؤدي أحكام رمضان، الذي لا ينهى عن المنكرات، الذي لا ينهى عن الذنوب، الذي لا يحافظ لسانه، الذي لا يحافظ يده، الذي لا يحافظ عيونه، الذي لا يحافظ أذنه، فليس له لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. المراد من ذلك إذا كان في حالة الصوم أن يترك كل الذنوب ويحافظ كل الأعمال من أيديك أو من لسانك أو من أذنك أو من قدمك. فقال عليه الصلاة والسلام في حديث آخر